وللشعر في أمسيتنا هذه كلمة، وخاصة بأننا نحتفي بشاعرنا الشهيد سعيد. يلقي على مسامعنا بعضا من شعره الشاعر مهدي سلمان، فليتفضل مشكورا. تسعدني دائما المشاركة في أمسيات المنبر، الأمسيات التي تحتفي بشهدائنا والتي تذكرنا دائما بالطريق الطويل الذي علينا أن نسلكه، الذي يتوجب علينا أن نكون كفءا لتحديه. سأقرأ نص كنت قد قرأته العام الماضي، لكني أرى أن هذا النص أو أن الاحتفاء بالشاعر الشهيد سعيد العويناتي يستحق أن يحتفى عاما بعد عام. النص أحاول فيه أن أتحدث على لسانه، أحاول فيه أن أعيش لحظاته. لم أجد ساعة في يدي غير أني تكهنت أن المساء انقضى، وعقارب ساعاته غرزت في القصيدة إبرتها ثم نامت على جسدي. لم أجد ساعة في يدي، نقط الوقت ما بين عيني لحظاته، وأفقت كأني الوليد الجديد، ولم أعرف العام والشهر واليوم. لا حاضري كنت أعرفه، لا الذي سوف يأتي، ولا ما اختبرت من العمر. هذا أنا، نصف ذاكرة النخل، نصف قساوة أسواطهم، نصف عين تحدق في عين قاتلها، تتحداه، تفتح أحداقها سعة المستمر من الوقت. أنت الغبار الذي سيروح إلى منتهاه، أنا ما يجيء، أنا القادم المقبل المتقدم، مستقبل الجريان، الهبوب، المجيء، الوليد الجديد، الوليد الشهيد. ولا ساعة في يدي لأقول متى، غير أني أقول أتيت لهذه البلاد التي تتلوى وجرحي في جرحها جزة النعنع الغض. هذا سؤالي، وهذا دمي، وذا وجهها في يدي، وذا صوتها في فمي، فأقول أتيت لتتبعني، وتقول أتيت، وتقول أتيت لأتبعها، وأقول أتيت. فلتجدوا جثتي في التراب وفي الماء، فلتجدوا جثتي في الحريق وفي الدمع، هذه الزنازين مغلقة ودمي مثل حريتي، واسع كالسماء وكالموت. فلتجدوا جثتي في الوطن، في كلام الصبايا على العين، في زرقة الليل، في آهة من وهن، وهذه الجراح على الحلم مفتوحة، ودمي مثل حريتي، ضيق كالقصيدة والوقت. فلتجدوا جثتي في الوطن، لا أقيس الزمان بأحداثه، لم أجد ساعة في يدي لأشير إلى الوقت، لم يكن الوقت قد جاء بعد. هنا بين نظرة أمي وضحكة قاتلنا لا تمر الثواني على كتف الوقت، هذا الهدوء الذي لا يفرقه الوقت، لوم القريبين، صرخاتنا في المظاهرة، الصمت يختطف اثنين في حسرة، والأنين على فلقات السؤال البعيد، الذهول على ألم الكهرباء، والخوف داخل ماء من الوهم. لن تجد الوقت في نظرة السائلين لماذا، ولن تجد الوقت في بحثهم عن جواب. تحسست جلد يدي بالجدار، ولم أجد الوقت
يجثو كنسر عليها، ولم أرى إلا بلادا تسير ممزقة في أزقة سجانها. ربما قلت أن المساء انقضى أو مضى أو أطل الصباح، وهذا الذي تحت وقع هراواتهم سكب الوقت من فمه واستراح. لا أقيس الزمان، إنني أتذكر مستقبلي مثلما أتخيل ماضي. لا شيء إلا الذي هو يجري هنا الآن، يحدث لا شيء يمنعه، ويعود كنهر إلى الجريان. لا أقيس الزمان، يتكرر، تفصل ما بينه واستعادته خطوتان، هما نصف هذا الطريق الطويل إلى نفسه، كلما وقعت خطوتاه على نفسه تنهضان. لا أقيس الزمان، وأسمع من خارج الوقت صيحته، مقبل موعد المهرجان. لا أقيس الزمان، فلا ساعة في يدي كي أشير إلى الوقت ثم أقول متى. لا أقول سوى مقبل وأتيته.